كاع حقرونا كاع، tout le monde. l'Algérie ما يداواش comme ça. هذا بوتو décision، استغفر الله يا ربي، ما يجعل ربي. اللاعب يقول هكا وانتم روتبيني d'arrêt jeu، عاود تربريني. عاود عاود، انا بعد بيناتيات. football تسقموه انتوما. penaltys sont valables، هما صورتوهم وكل شيء، وان شاء الله راح نواصلوا ان شاء الله عام منوال هذا. سما حنا كان ما حقرنا حتى واحد، سكيكدا ديما نرحبوا بالناس الكل.